يقول تمرد على عادات يومك وغير جو، وحدث علاقاتك والاحداث فرمتها، وريح دماغك من خرابيط راحوا جو وفرمت الدنيا على قوة فرمتها. لمنها بغت مع واحد من العرب تحلو، عطتها القبال ونفذت فيه رغبتها، ولمنها بغت تبور به تنطحها من تو، ويلفظ شقى عمره على درب جرتها مقاسيم، وارزاق المخاليق مثل النو. اللي ساقها القيوم راحت ديرتها، ومهما بلغ فيها مع العبد كثر وشو، ما والله عليها تهلمات عبرتها، ولا يرفع الرجال في مستواها علو الا في صلاة لا تحرى فريضتها، ولا يدمر وجيه الرياجيل غير السو، يزيل المتاريس الحصينه برمتها، ولا يدمر سجود المناعير غير البو، اللي يسمع الهرجة ويخلف بصيرتها، ولا يخلي الرجال يمشي وجوفه يدور كثر تقريب المواجع وثارتها، ولا يستفاد من الحطب عند طافيضه، ولا ماتت ترى بيمناها على رمادتها، ولا يؤخذ من اللي هقاويه ليه ولو الا علته من سبت تبطيع مرارتها، ولا قيم يدك خو فرفع نظرك وخو تلقى زبون السايده رهن اشارتها لتثبت القاله، وكتم عسام الجو وزربت حضايبها وشالت مسيرتها، تقدم لها وانهى المهمة بعزم وقوه، وفرج عن نفوس الشقاوة شقاوتها، يعيش الردي ويموت ما قيل له من هو، تحيي نبي الرسول الكريمة كرامتها. سلام سلام سلام.